السيد الكاتب العام للعمالة، السيد الباشا، السيد القائد الجهوي للدرك الملكي، السيد القائد اللواء الخفيف للتدخل السريع، السيد القائد الإقليمي للقوات المساعدة، السيد القائد الإقليمي للوقاية المدنية، السادة البرلمانيون والمستشارون والمنتخبون، السيد نائب رئيس الجهة، السيد رئيس المجلس الإقليمي، السيد رئيس المجلس الحضري، السيد رئيس المجلس العلمي، السادة رجال السلطة المحلية، السادة رؤساء المصالح الخارجية، السادة ممثلو الهيئات السياسية والنقابية والحقوقية والثقافية والجمعوية، السادة ممثلو الصحافة الوطنية الجهوية المحلية والإلكترونية، السادة متقاعدي أسرة الأمن الوطني، السيدات أرامل وأيتام موظفي الأمن، السادة والسيدات أطر موظفي هذا الأمن الإقليمي. ها نحن وإياكم اليوم نجدد لقاءنا السنوي لنخلد سويا الذكرى 63 لتأسيس المديرية العامة للأمن الوطني، وإن أسرة الأمن الوطني بأسف لا يخالجها شعور بالاعتزاز والفخر أن تشاطرها فرحتها هذا اليوم. وباسم السيد المدير العام للأمن الوطني وأصالة عن نفسي ونيابة عن كافة أطر وموظفي الأمن الإقليمي بأسفي، أرحب بكم وأجدد التأكيد على مدى سعادتنا للقائكم، شاكرين لكم حسن تلبيتكم الدعوة ومشاركة أسرة الأمن الوطني احتفاءها بهذه الذكرى الغالية، فشكرا لتلبيتكم الدعوة وشكرا لحرصكم على مشاركتنا هذا الحفل. كما لا يفوتني بمناسبة حلول شهر رمضان الأبرك أن أتقدم إليكم بأحر التهاني الخالصة ومتمنياتي لكم بموفور الصحة والعافية مع مزيد من التوبة والأجر والمغفرة، راجيا من العلي القدير أن يعيد أمثاله عليكم بالخير واليمن والبركات في ظل رعاية صاحب الجلالة أمير المؤمنين حامي الملة والدين، دام له النصر والتمكين. أيها السيدات والسادة، إن هذه الذكرى الغالية تعتبر بحق المحطة السنوية لاستحضار ما ركمته هذه المؤسسة العتيدة منذ تأسيسها، وتستشرف فيها مستقبلها الواعد في كنف ضامن وحدة وأمن هذا البلد، مولانا المنصور بالله جلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. واليوم عندما نحتفي بهذه الذكرى الغالية على نفوسنا بكل ما تحمله من معان ودلالات عميقة، نجدد الوفاء بثوابت الأمة ومقدساتها ولمؤسساتها الدستورية، ونشهد الله أننا ماضون قدما على نفس الدرب مسلحين بإخلاصنا وحبنا لهذا الوطن العزيز، وهي أيضا فرصة سانحة لنا جميعا لتهنئة نساء ورجال الأمن الوطني على الجهود الجبارة التي يبذلونها من أجل استتباب الأمن والمحافظة على أرواح وممتلكات المواطنين والذود عن مقدسات المملكة ووحدتها الترابية بكل تفاني وإخلاص ونكران للذات. وهي كذلك مناسبة سانحة لتقوية الروابط بين مجموع عناصر الأسرة الأمنية وخلق المزيد من الانفتاح على مختلف الشرائح المجتمعية وترسيخ مبدأ القرب وتسييد مفهوم الشرطة المواطنة التي تستجيب لانتظارات المواطنين المتعلقة بالمرفق الأمني، وهو ما نعتبره تجسيدا للإرادة الملكية السامية الهادفة بالأساس إلى تكريس عمل أمني منسجم وهادف يتناغم مع تطلعات المواطنين ويساير مستجدات العصر في احترام تام للحريات العامة وحقوق الإنسان في إطار دولة الحق والقانون وفق مقاربة تشاركية قائمة على التواصل والانفتاح على جميع مكونات المجتمع من خلال فتح قنوات التواصل مع مختلف المصالح الحكومية وفعالية المجتمع المدني والقطاعات المهنية والصحافة تفعيلا لمبدأ الإنتاج المشترك للأمن، كما ينم عن الرغبة الأكيدة في جعل هذا الجهاز الذي لا غنى عنه في ضمان أمن الأفراد والممتلكات رافعة لتعزيز صورة الشرطة المنفتحة على محيطها والقطع مع كل تصور للشرطة المنغلقة على نفسها في سياق ينتمي لعصر بائد. وخير دليل على هذا التوجه هو قيام مدير العام الوطني خلال السنتين الفارطتين بتنظيم دورتين للأيام الأبواب مفتوحة بكل من مدينتي الدار البيضاء ومراكش، والتي قدمت من خلالها مجموعة من الأروقة الموضوعاتية للتحسيس والتعريف بالخدمات العديدة التي تقدمها مختلف مصالح الأمن الوطني. أيها السيدات والسادة، إن الإصلاح العميق للنظام الشرطي هو أحد مرتكزات الحكامة الأمنية الجيدة، والأمر هنا لا يتمثل في الإصلاح البنيوي أو التنظيمي فقط، بل يشمل كذلك مراجعة فلسفة عمل المصالح المكلفة بالأمن وتغيير الصورة النمطية للقوى العمومية وتحديد طرق انشغالها. ولهذا الغرض ارتكز تصور الأمن الوطني لمفهوم الحكامة الأمنية على تحيين مفهوم مقاربة الشرطة لتتكيف مع الطلب العمومي
في المجال الأمن والتحديات الجديدة المرتبطة بمكافحة الجريمة ورهانة الحفاظ على النظام العام في ظل الضرورة الملحة لحماية منظومة حقوق الإنسان. كما أن المرفق الأمني حريص أشد ما يكون الحرص على ضمان استمرار ومواصلة تنزيل الرؤية الإصلاحية الملكية السديدة في مجال تخليق وترشيد المرفق العام. وفي سبيل ذلك فإن الأمن الإقليمي لم يدخر جهدا في تحسين ظروف الارتفاق وتبسيط مساطر أمام المواطنين، مستلهمين في ذلك بالنهج العام للمديرية العام الوطني التي تواكب عن كثب حسن سير المرافق الأمنية سواء من خلال المراقبة أو التوجيه. ومن هنا يأتي التأكيد على أن تأهيل المرفق الأمني وجعله مسير للتطور المجتمعي الذي تعرفه بلادنا في شتى المجالات، خاصة منها الجانب الحقوقي، يعد من بين الأوراق الكبرى التي وضعته المديرية العامة الوطني ضمن أولوياتها، على اعتبار كونه رافعا للتنمية على مستوى جميع الأرصدة. وبذلك فإننا واعون بأن تحديث المرفق الأمني يمر عبر تحسين ظروف استقبال المرتفقين والإسراع في معالجة ملفاتهم والقطع الكلي مع كل السلوكات الحاطة من كرامتهم وكذا من كافة أشكال الزبونية والحسوبية. إن نجاح هذا المشروع المتمثل في الحكمة الأمنية الجيدة رهين بتحقيق أسسه الصلبة المتجلية في مجموعة من المرتكزات، والتي من أهمها العناية بالعنصر البشري على اعتبار كونه اللبن الأبرز في تقدم أي مشروع مجتمعي. وفي هذا المجال ما فتئت المديرية العام الوطني تولي اهتماما خاصا بالجوانب الاجتماعية المادية والطبية والترفيهية لموظفيها وعائلاتهم، كما تحرص على تمكين موظفيها من برامج مكثفة للتكوين المستمر بغية الرفع من كفاءاتهم المهنية في مختلف المجالات والتخصصات. كما أن وفي آن واحد تركز على تفعيل آليات المراقبة وتخليق الحياة العامة للموظفيها عبر تكريس مبادئ النزاهة والاستقامة وخدمة الصالح العام وتفعيل مبدأ ربط المسؤولية بالمحاسبة للقطع مع كل الممارسات التي تسيء إلى صورة المديرية العام الوطني. أيها الحضور الكريم، لا بد أيضا ونحن نحتفل بالذكرى العزيزة من الوقوف على المجهودات المحمودة التي تبذلها مختلف مصالح الأمن الإقليمي على مدار السنة من أجل محاربة الجريمة بكل أنواعها واستتباب الأمن والطمأنينة والحفاظ على النظام العام في ظل التطبيق السليم للمقتضيات القانونية والاحترام الكامل لحقوق الإنسان وفق آلية عمل حديدة تبين بجلاء مدى المستوى الحرفي والحنكة التي يتصف بها موظفو الشرطة، سواء من خلال تجربتهم الكبيرة التي ركموها طيلة حياتهم المهنية أو من خلال استفادتهم بصفة الدورية من التكوين النوعي المستمر والحديث في مختلف الميادين والتخصصات المتعلقة على سبيل المثال لا الحصر بالأبحاث الميدانية والمجالات التقنية وإجراء الخبرات، ما يضمن إتاحة مبدأ المحاكمة العادلة. إن الخطط الأمنية المحكمة التي تم اعتمادها من قبل المصالح الأمنية لهذا الأمن الإقليمي والمتمثلة علاوة على التجربة وحنكة موظفيها في اعتماد العمل التشاركي مع السلطات المحلية والقضائية وفعالية المجتمع المدني تكريسا لمبدأ الإنتاج المشترك للأمن، مما ساهم بشكل كبير في التصدي الحازم والحاسم للجريمة بكل أنواعها وخاصة منها الجريمة العنيفة التي تعتبر الهاجس الأكبر والمؤرق للمواطنين. كما أن التفاعل اليومي والإيجابي مع شكايات هؤلاء والرفع من جودة الخدمات الأمنية يضمن تكريس الإحساس بالأمن وفرض احترام القانون. وهكذا وفي هذا السياق وكما جرت العادة سوف نقوم بالكشف عن بعض الأرقام التي تختصر حجم الجهود المبذولة من طرف مختلف المصالح الأمنية التابعة لهذا الأمن الإقليمي ليل نهار على مدار سنة كاملة ابتداء من شهر ماي من السنة الماضية وإلى حدود هذا اليوم في سبيل محاربتها لكافة أنواع الجريمة وفق الإمكانيات المتوفرة والمتاحة، وذلك على الشكل التالي. في مجال محاربة الجريمة، عدد الأشخاص الذين تم التثبت من هويتهم 62348 فرد. عدد القضايا المباشرة المنجزة 21030 قضية. عدد الملفات النيابة العامة المنجزة 22155. عدد الأشخاص المضبوطين في حالة التلبس 11772. عدد الأشخاص المبحوث عنهم الذي تم إيقافهم 1742. عدد الأشخاص الحاملين أسلحة بيضاء في ظروف مشبوهة 372. عدد الأشخاص المقدمين للعدالة 12782. أما فيما يتعلق بالشق المرتبط بمحاربة ترويج المخدرات العقلية فإن فعالية هذا الأمن الإقليمي وضعت نصب عيونها تجفيف منابع المخدرات وتصدي بكل حزم لآفة ترويج الأقراص المهلوسة، وذلك بضرب المتورطين في حالة التلبس وحجز الأدوات والوسائل التي يستخدمها هؤلاء الجانحين في نشاطهم الإجرامي. وفيما يلي الإحصائيات المتعلقة بمحاربة ترويج المخدرات
عدد الأشخاص الموقوفين من أجل ترويج المخدرات 768. عدد الأشخاص الموقوفين من أجل استهلاك المخدرات 1973. كمية الشيرة المحجوزة حوالي 35 كيلو. كمية القنب الهندي أو مادة الكيف المحجوزة حوالي 103 كيلو. كمية التبغ المهرب المحجوزة حوالي 20 كيلو. الأقراص المهلوسة المحجوزة 1873 قرصا مهلوسا. السيارات المحجوزة في إطار اتجاه المخدرات سيارتين. الدراجات النارية المحجوزة في نفس الإطار 73 دراجة نارية. الأسلحة البيضاء المحجوزة ضمن هذه العمليات 241 سلاح أبيض. المبالغ المالية المحجوزة في إطار نفس القضايا 323,753.20 درهم. أما بالنسبة للجانب المتعلق بزجر مخالفة السير والحد من آفات حرب الطرق فإنه يجب الإشادة كذلك بالجهود المبذولة من قبل فرقة المرور التابعة لهذا الأمن الإقليمي والتي تسهر بدورها على مدار الساعة بمختلف المدارات وشوارع المدينة على ضبط السير والجولان بالمدينة وفرض احترام قانون السير عن طريق محاربة جميع أشكال التهور واللامبالاة على الطرقات للحد من المخالفات وتحقيق السلامة الطرقية. وفي هذا الباب فقد تم تسجيل عدد المخالفات المضبوطة في مجال السير 18,762 مخالفة. عدد الغرامات الصلحية المستخلصة 13,473. عدد السيارات الموضوعة بالمحجز البلدي بسبب مخالفات قانون السير 332 سيارة. عدد الدراجات النارية الموضوعة بالحجز البلدي نفس السبب 1074. عدد رخص السياقة المحتفظ بها من أجل مخالفة قانون السير 2906. عدد شهادة التسجيل المحتفظ بها من أجل مخالفة قانون السير 4450. المبلغ الإجمالي المستخلف في هذا الإطار 3 مليون ديال الدرهم. حضرات السيدات والسادة الفاضلات والسادة الأفاضل، إضافة للجهود المبذولة من طرف مختلف مصالح هذا الأمن في مجال محاربة الجريمة واستتباب الأمن وكذلك ضبط السير والجولان، فلا بد لنا كذلك من الإشادة بالجهود التي تبذلها مصلحة التوثيق والوثائق التعريفية في إنجاز بطاقة التعريف الوطنية، حيث قامت هذه المصلحة بإنجاز ما مجموعه 62,658 بطاقة تعريف وطنية موزعة على الشكل التالي: 22,955 بطاقة تعريف لفائدة مواطني العالم القروي، 19,703 بطاقة بالنسبة لمواطني العالم الحضري، 115 بطاقة تعريف لفائدة نزلاء المؤسسات الشجنية، 48 بطاقة تعريف لفائدة المغاربة القاطنين بالخارج، 274 بطاقة تعريف لدى التلاميذ المؤسسات التعليمية، حيث تم الانتقال لمجموعة من الثانوية التأهيلية لتلبية طلبات التلاميذ المرشحين لاجتياز امتحان البكالوريا باسم السنة الجارية. كما تم الانتقال إلى مجموعة من المنازل والمستشفيات وتلبية 24 طلب للحصول على البطاقة الوطنية للأشخاص غير قادرين على التنقل بسبب معاناتهم مع أمراض مزمنة. أما فيما يتعلق بالمشاريع المستقبلية لهذا الأمن الإقليمي والتي تشكل مظهرا من مظاهر تطور منظومتنا الأمنية، فإن ورش بناء تكنت مجموعة التدخل السريع المشيدة بمواصفات حديثة قد أوشك على الانتهاء من الإشغال، إذ فاقت نسبة تقدم الإشغال به 75%، وهو بذلك سوف يرى النور بإذن الله في الشغل القريب القادم. كما أن هذا الأمن الإقليمي وتحت إشراف المدير العام الوطني منكب على تحقيق مجموعة من المشاريع المستقبلية وبلورتها على أرض الواقع حتى تشكل إضافة للمكتسبات الأمنية من أجل إتاحة الظروف الملائمة لخدمة المواطن وتقريب المرفق الأمني. ولي عهده صاحب السمو الملكي الأمير الجليل مولاي الحسن، وشد أزره بشرحه صاحب السمو الملكي مولاي رشيد وكافة الأسرة الملكية الشريفة، إنه سميع مجيب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو معنا في لاشين يوتيوب وبارطاجيو المواد في مواقع التواصل الاجتماعي وما تنسوش ديروا جيم.